أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج أمسية معمارية. في الحلقة دي هنتكلم عن مفهوم من المفاهيم المهمة جدا اللي بتقابلنا في مشاريع الديزاين، وهو تصميم كتلة المسرح. وهنعرف مع بعض إيه الفرق ما بين المسرح اللي بيقدم العروض الموسيقية والمسرح اللي بيقدم العروض الدرامية والمسرح اللي بيقدم العروض الأوبرالية، أو مفهوم المسارح الحديثة اللي هو بيقدر يقدم أكتر من عرض يتعمل له إعادة تشكيل عشان يلائم العرض اللي هو هيقدمه، سواء كان دراما أو موسيقى. وهنتعلم مع بعض إيه هي الأنواع المختلفة للمسارح، وهناخد مثال تطبيقي لتحفة معمارية اتنفذت في دبي الراحلة زاهي حديد، وهو مشروع أوبرا دبي. وهنشوف مع بعض تفاصيل المشروع ده وازاي قدر يحقق المعادلة الصعبة ان هو مسرح يقدر يقدم العروض الموسيقية او العروض الدرامية او العروض الأوبرالية. تابعونا على مدار الحلقة عشان نبدأ سلسلة تصميم المسارح. المسارح، اول حاجة لازم نعرفها ان نوع العرض اللي بيتقدم على المسرح هيفرق معايا في شكل المسرح. فهنلاقي لو انا بقدم حفلة موسيقية بتختلف عن الدراما او الاوبرا، فهنلاقي شكل المسرح بيبدأ يتغير وفقا لنوع العرض اللي انا بقدمه. لو اتكلمنا عن مسرح الدراما، فهنلاقي مسارح الدراما يفضل ان الساعة بتاعتها تتراوح من 300 ل 900. لو زادت عن العدد ده فمش هيبقى فيه تفاعل ما بين الجمهور وما بين المؤديين على خشبة المسرح. ولو اتكلمنا على انواع المسارح اللي بتقدم العروض الدرامية، فهنلاقي ليها 6 انواع شهيرة. هنلاقي اول نوع هو الارينا ستيج، والمسرح ده بيشبه في تصميمه شكل الاستاد، وهو ان المدرجات بتبقى من الاربع اتجاهات وبيبقى الستيج في المنتصف. ولو اتكلمنا عن النوع الثاني هو التريست ستيج، والنوع ده بيبقى المدرجات فيه من 3 اتجاهات، والجزء الرابع او الاتجاه الرابع بيبقى فيه الستيج بتاع المسرح. النوع الثالث من المسارح اللي بتقدم العروض الدرامية هو الترافيرس ستيج، وده بيبقى الستيج في المنتصف والمدرجات بتبقى من الناحيتين. النوع اللي بعد كده هو اسمه الاند ستيج، والنوع ده بيبقى فيه المدرج من اتجاه واحد بس والستيج في الاتجاه التاني، وده بيبقى ملائم في المسارح اللي هي الساعة بتاعتها بتقل عن 300 شخص، وهيبقى مناسب لعروض معينة لان زي ما قلنا الجمهور بيشوف المؤديين من اتجاه واحد بس. النوع اللي بعد كده هو البروسينيوم ستيج، وده من الانواع الشهيرة اللي بتبقى موجودة في المسارح. وهنلاقي النوع ده بيميزه عن الاند ستيج ان بيبقى فيه ستارة بتفصل المؤديين عن الجمهور وقت انتهاء العرض. وفي عندنا نوع تاني من المسارح اللي هو الاوبن ستيج، وده بيبقى مفتوح منه للسماء، وده بيتقدم فيه ساعات العروض او المهرجانات. والنوع اللي بعد كده اسمه البلاك بوكس سيترز، والنوع ده بيبقى فيه فليكسابيليتي ان انا ممكن اعيد تشكيله عشان اقدر اوصل لاي شكل من اللي تم شرحهم مسبقا، زي فكرة المسرح الارينا او التريست. والميزة دي بتبقى موجودة عشان الكراسي ما بتبقاش فيكسد، فممكن اعيد تشكيلها على حسب طبيعة العرض اللي انا عايز اقدمه. النوع اللي بعد كده اسمه الكورت يارد، وده بيبقى فيه الكراسي قريبة من خشبة المسرح، وهنلاقي الستيج بيبقى في النص، وهنلاقي حواليه زي مفهوم الجاليري. ولو اتكلمنا عن المسارح اللي بتقدم العروض الموسيقية، فاحنا بنتكلم عن مفهوم الكونسيرت هول، والمفهوم ده بيبقى بنلاقي الساعة بتاعته من 700 لغاية 2000 شخص. وهنلاقي أشهر شكلين فيه الشو بوكس، وده بيبقى العرض بتاعه قليل. أو النوع التاني اللي شائع استخدامه هو الفينيارد، وده هنلاقي خشبة المسرح بتبقى في النص، وهنلاقي الجمهور من كل الاتجاهات. النوع اللي بعد كده هو الأوبرا هاوس اللي هنركز عليه أكتر في حلقة النهاردة، وهو بيبقى شبه مفهوم البروسينيوم بس بيختلف، لكن الساعة بتاعته بتبقى من 1400 ل 2000 شخص، وده بياخد أشكال كتير أشهرهم الهورس شو أو حدوة الحصان. ولو بصينا على شكل الأوبرا، فهنلاقي الجزء بتاع المسرح اللي بيقعد فيه الجمهور بيبقى تقريبا أقل من الستيج بتاعة الأوبرا. وفي نوع تاني من المسارح اسمه الشو روم، والنوع ده اللي بيتم فيه تقديم العروض بتاعة السيرك. وهنلاقي النوع ده الستيج بيتم تجهيزه بأنظمة هيدروليكية عشان تقدر تتناسب أو تتفاعل مع العروض اللي بيتم تقديمها عليه.
وفي نوع تاني اسمه الكونفرنس سنتر، والنوع ده بيشبه مسارح الدراما، لكن التجهيزات بتاعت الستيج ما بتبقاش زي مسرح الدراما، فهنلاقي الستيج بتاعه مفهوش شوايه زي مسرح. النوع اللي بعد كده من المسارح هو المالتي فور، واللي حلقه النهارده هتستعرض مثال عن المفهوم ده، وهو المسرح اللي بيقدر يقدم اكتر من استخدام، زي فكره العروض الموسيقيه او العروض الدراميه او العروض الاوبراليه، عن طريق عمل اعاده تشكيل للفراغ ده عشان يكون ملائم للاستخدام اللي هيتم عليه. وهنلاقي عليه مجموعة من الأمثلة زي مسرح ألبرت هول. ولو اتكلمنا على مثال تطبيقي لمفهوم المسرح المالتي فورم، فهنتكلم عن أوبرا دبي اللي صممتها المعمارية الراحلة زاهي حديد، واللي بلغ تكلفة المبنى ده حوالي 330 مليون دولار، وعلى مساحة حوالي 60 ألف متر مربع، واللي بيقع في منطقة خور دبي. وهنلاقي المسرح ده تم تصميمه 3 استخدامات أساسية. أول استخدام هو فكرة العروض الأوبرالية، تاني استخدام هو فكرة العروض الموسيقية والدرامية، تالت استخدام إن الكراسي بتاعته متصممة بطريقة ممكن تنزل الأرض، فيبقى فراغ الأوبرا ده يبقى معرض أو مكان يقدر يستقبل أي إيفنت عالمي. ولو اتكلمنا باختصار عن الفكرة التصميمية اللي طبقها المشروع ده، فهنلاقي المشروع تم تصميمه على شكل المراكب اللي كانوا بيستخدموها في منطقة الخليج لصيد الأسماك واستخراج اللؤلؤ. وهنلاقي التفاصيل الداخلية للمبنى مستوحية من عالم البحار. لو اتكلمنا عن السعة التصميمية بتاعت الأوبرا دي، فهنلاقيها بتسع لحوالي 1800 شخص ل 2000 شخص. لو اتكلمنا عن المعالجات الصوتية لأوبرا دبي، فهنلاقيها استخدمت نظام صوتي حديث وفريد. النظام ده ما بيعتمدش على أي ميكروفون داخل القاعة، لكن اعتمد على فكرة تصميم القاعة بشكل الشكل بتاع القاعة بيعمل على تضخيم وتعظيم الصوت وانتشاره داخل القاعة. فهنلاقي اللي قاعد في الصف الأخير بيسمع الصوت بقوة وكفاءة وجودة زي اللي قاعد في الصف الأولاني. لغاية هنا احنا اتكلمنا بشكل سريع عن أنواع المسارح وشوفنا مثال تطبيقي لمفهوم المالتي فورم. استنونا في الحلقات الجاية عشان نكمل سلسلة تصميم المسارح. شكرا للمتابعة.